السلام عليكم، مرحبا بكم جديد. كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو نتوما بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. هذا الفيديو اليوم ان شاء الله كما العادة ملي كنبغي ندير شي ماسك راه كنشاركو معكم، واخا كيكون مشى الحال والليل وكنقول ما فيها باس خليني نشاركو مع البنات، وخصوصا طلبتوا لي في التعاليق قلتوا لي اسماء عطينا ديري شاركي معنا شي ماسك لهذا العيد. كنعرفوا دابا الكوزينة والبخ ديال الطياب، وصراحة خاصنا ضروري نتهلاو في وجهنا نوجدوه للعيد شي شوية بعدا تحيد منه ديك الضبابه. المهم غنشارك معكم هذا الماسك هذا ساهل باش ما نعقدوش الامور ونمشيو نجيبو شي مكونات اللي صعيبة، هاي شي حاجة اللي عندنا في الدار. اللي ما كنتوش دايرين شي gommage هاد السيمانة هذا ديروا واحد ال gommage قبل من هذا الماسك هذا، ما يكونش بحبيبات غليظة، ولا الا كان عندكم ال gommage نتوما اللي واخدينه من ال parapharmacie ماشي مشكل. المهم نتوما عندكم الاختيار. من مور فاش ديروا ال gommage خلاص. الا كنتو انا عاد درت ال gommage ما غاديش نديرو، ندير مباشرة الماسك. هذا الماسك هذا كينقي البشرة، كيعطيها واحد النضارة واحد الاشراقه. المهم نوجدوا شي شوية العيد، عيينا بالكوزينه والطياب والباخ كما قلت لكم. المهم نبدلوا شوية الروتين. الماسك سهل، غير فيه غير صفر ديال البيض، ها هو هنايا. الا لقيتو بيضة بلديه ما كرهناش، ما كان شيء ماشي مشكل. وعندنا هنايا النشا، ها انتم درت هنايا. المهم هي هذه مايزينا نشا. عندكم الطحين ديال الروز، ممكن الناس اللي عندهم الحساسية ديال طحين الروز يبعدوا منه. عندكم الطحين ديال الحمص ممكن تضيفوه لهذا الخليط هذا، شوية ديال الحليب الغبرة. المهم لا عندكم ما عندكمش بلاش حليب الغبرة تزيدوه على هذا الخليط هذا. المهم انا عندي هنا النشا ما كاملاش معلقه كبيرة، لا ما كاملاش. وهنايا صفر بيضة معاه واحد شوية تقريبا واحد 5 د القطيرات ديال زيت البلدية، زيت العود، زيت الزيتون، شي 5 د القطيرات هكاك درت هنايا، ماشي بزاف. صافي الماسك ساهل، النشا وصفر ديال بيضة وقطيرات ديال زيت البلدية. عندكم العسيله حره ما كرهناش الا كاين العسل الحر ديروا حتى هو راه زوين، ما كاين شيء بلاش. هذا كيعطيكم واحد الترطيب عميق للبشره، كيرطب لكم البشرة وتينقيها كما قلنا، كيعطي واحد النضارة واحد الاشراق. المهم ها انتم المكونات ساهله. غادي نقلبوا هاد النشا اللي ندير في هاد الزليفه هادي باش يبان لكم. هانتوما هادي غادي نقلبها هنا، انا قلبت النشا هنايا. صراحة هاد الماسك هذا زوين كيعجبني بزاف. ما تنساوش القطيرات ديال زيت الزيتون دابا حيت ما شفتونيش درتها، ما تنساوش. المهم راه قطيرات ديال زيت البلدية. صافي ها هو شوفوا كي كيولي، ها انتم غزال صراحة. ايوا صافي انا وجهي مغسول. قلت لكم شحال في الساعة ما غاديش تصدقوا، دابا راه الوحدة الليل الوحدة كندير الماسك وكنشاركو معاكم باش تعرفوا راسكم راكم عزازين. ايوا صافي هانتوما بسم الله، بسم الله. واحد الصديقة ديالي راه غتشوف ان شاء الله هذا الفيديو الواتساب، قالت لي اسماء ولات البشرة ديالك زوينة، داكشي اللي كديريه غير كملي عليه. ايوا انا من هذا الفيديو هذا كنقول لك اختي انا راه ما كنخبي عليكم والو، كلشي كنشاركو معاكم. اي حاجة دارتها اسماء على وجهها كتشاركها مع المتتبعات الوفيات، راكم عزازين عليا ما كنبغي نخبي عليكم حتى حاجة، سواء هاد الماسكه الطبيعية سواء les produits cosmétiques اللي كندير، راه اي حاجة كنديرها كنشاركها معاكم. المهم الشال عولنا عليه غادي يتكرفص ماشي مشكل. المهم البنات غادي نكمل، ما غاديش ندير تحت عينيا لان فيه النشا، ندير غير هنايا. ما كرهتش ندير عنقي، المهم تنشوف واش غادي ندير عنقي ولا لا. المهم انا غادي نكمل ونتلاقاو من بعد. هانتوما البنات درت تقريبا شي 3 ديال les couches، ال couche الاولى والثانية والثالثة. هاد شوية اللي بقى ليا هنايا غادي نديرو العنقي، كندير couche ونزيد عاود نخليه واحد شوية ونزيد. المهم ها نتوما شوف سميتو السحور الطبال والغياط. هانتوما البنات، قبل ما نغسلو بغيت نوريكم، لانه فاش كديروا طبقه غليظه، هانتوما شوف، surtout الا درتو نشا بزاف كيجي الماسك ثقيل وكديروا طبقه فوق طبقه. هانتوما كيبدا يتقشر. المهم انا غادي نمشي نغسل نيشان. شوفوا هانتوما، خلي هذا راه كيعطي ترطيب عميق للبشره وكينقيها. كنحس وجهي خفيف ورطاب، واحد الراحة ما نقول لكم، صراحة زوينة البنات، غيديروه. ايوا صافي، نرطبوا ضروري من بعد اي ماسك درناه. ما تنساوش البنات الترطيب، راه بزاف ديال البنات اللي كيديروا ماسكات وما كيرطبوش، راه ضروري الترطيب مهم باش كتحافظوا على ديك النعومه ديال البشرة ديالكم، وكتحافظوا على الماء داخل البشرة ما يتبخرش، لانه درنا واحد الماسك وغسلناه باش كتبقى لينا البشرة ديالنا رطبه. ايوا صافي، المهم ال contour des yeux ديالي تنمشي نديرو. ايوا كانت هذه هي النتيجة. كنتمنى انكم تجربوا هذا الماسك هذا، توجدوا راسكم للعيد. ماسك طبيعي زوين البنات صراحة، تحسوا دائما كنشارك معكم وصفات زوينة. نتمنى انه ينال اعجابكم، وما تنساوش like و partage وشوية ديال الدعم البنات، المشاهدة راه ناقصه عندي في القناة. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله، والسلام عليكم.